أمسية طيبة للجميع، صحة مولودكم، كل عام وانتم بخير. صلوا، أكثروا من الصلاة والسلام على رسول الله. جات كنت أنا ناوية أني نحط لكم فيديو، لكن لحكم الظروف دائما البنات ظروف تغلبنا، والظروف هي اللي تسيرنا. اليوم وصفتنا في قناتكم الطب البديل مع الياسمين هي وصفة طبيعية. دائما العلاج من الطبيعة، كل ما فهمنا الطبيعة والعلاج اللي تمدونا الطبيعة، وكذلك ماهوش يعني غير كلام فقط، لا، هذا من التداوي بالأعشاب. ولاحظنا أنه التداوي بالأعشاب عنده صدى كبير. هذا دليل أنه الأكاديمية تاع الطب البديل ولات كاينه في بلادنا، ولاو الناس يتعلموا، والناس المحترفين اللي عندهم شهادات ولاو يعطوا في معلومات قيمه للاشخاص كذلك اللي عندهم رغبه لسلك هذا المنهج. بلا إطالة، اليوم البنات راح نعطيكم وصفة طبيعية اللي كانت تحت طلب مجموعة من النساء، اللي في جاتني يعني الأسئلة في الاستفسارات في الباج تاعي على الفيسبوك أنه أولادهم يعانوا من مشاكل كثيرة. قبل ما ندخلوا في الوصفة وقبل ما نحكوا على هذا المشكل، هنقول لكم ما تروحوش بعيد، تفرجوا معي الفيديو للآخر، دعموا أختكم باللايك والاشتراك، وكذلك ما تنسونيش بالدعاء، وما ننسوش كذلك بعضنا دائما ندعو، لأنه دعوة الغائب مستجابة. وصفتنا اليوم حنحكوا على كيفاش نعالجوا الكحة، كيفاش نعالجوا الأولاد الصغار. اليوم راح نحكي على فئة الأطفال الصغار. الأخت اللي يعني دائما تبعث لي ميساج وتقول لي إنه ولدي عنده دائما يعني سيلان في الأنف، يعني سواء صيف ولا شتاء، كذلك عنده كحة رهيبة سواء في الصيف ولا في الشتاء، كذلك عنده ألام في الصدر. يعني الأخت هذه لاحظت أن الأسئلة نتاعها دايما تجيني، ولاحظت استفسارات أسئلة في هذا الموضوع، وقلت هيا اليوم بإذن الله نحط لكم هذه الوصفة اللي هي وصفة أجدادي. صدقوني البنات أنا هذه كامل الوصفات، سواء هذه الوصفة اللي راح نحطها لكم اليوم ولا الوصفات اللي قبل، هي وصفات الوالدة. ربي يطول في عمرها وربي يطول في عمر كامل الأمهات، قولوا آمين. نحتاج في وصفتنا اليوم إلى مكونين فقط، وهذا المكونين أنا متأكدة أنه يكونوا في كل بيت. عندنا هنا عرق صنوبر، وعندنا هنا القرنفل اللي هو الطيب. المكون الأول ممكن كاين نساء ولا بنات اللي يكونوا صغارات وعندهم الولاد ما يعرفوش عرق الصنوبر، أما القرنفل يعني كامل نعرفوه. ونحتاج هنا إلى زيت، كما نقولوا احنا بالعامية زيت القدرة. نحتاج إلى زيت عادي، زيت اللي طيب به في كوزينتك. هذا زيت اللي راح نحكي عليه من بعد. الوصفة سهلة جدا. عرق الصنوبر البنات مفيد جدا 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 للصدر، مفيد كذلك للكحة. والولاد الصغار اللي يكون النيف تاعهم دائما يسيل، هذا راجع انه في صغرهم ما تمهدوش مليح. كما نقولوا احنا عندنا طفل البيبي كيزيد، اول خطوه نديروها ان نمهدوه مده 3 أشهر. يعني هذا من وارثين عن جده يعني من سنين، خليني نقول لكم ماهوش من سنين، صدقوني من قرون. يعني الوالدة تاعي داتها على أمها، وأمها داتها على أمها وهي رايحة، لكن احنا أهملنا هذا الطب، يعني هذا العلاج، وكنرجعوا ليه صدقوني مفيد جدا. هنا البنات عرق صنوبر استعماله بسيط وسهل جدا. أنا هنا جبت لكم طرق، ماهيش طريقة واحدة. أنا رايحة نحكي على الأولاد كامل. يعني كاين أولاد ممكن يطاوع أمه أنه يدير العشاء ولا يشرب لها ولا تخليه يدهل تمهد وتمقطو، لكن كاين أولاد ما يعني ما يقدروش لا يشربوا لها، يعني ما يقدرش يطاوع أمه أنه يشرب لها العشاوش ولا تتمهدوا.
هذه ممكن حتى الاطفال اللي عندهم 6 سنين حتى 7 سنين والنيف نتاعو يسيل تقدر ديريها له، ما فيها باس. هنا واش رايحه ندير؟ هنا عندي هذه الكميله. واش راح ندير في الكميله؟ رايحه نحط هنا الزيت. لاحظوا معايا الطريقه سهله وبسيطه جدا. هنا واش راح نديرو؟ هنا عندنا حنا عرق الصنوبر، لاحظوا معايا. وهنا عرق الصنوبر البنات كانوا زمان ينحوه يلقوه في الشجر ينحوه ويمضغوه. ولا انا نتفكر ان الوالده قالت ان حنا عرق الصنوبر زمان نهزوه يعني بكري كيما نقولوا، نهز كيما هكا يعني حبه صغيره ونحطها في فمي ونبدا نصها بشويه. هذه رايحه تنحي الاشخاص اللي عندهم الربو، الاشخاص اللي عندهم الكح، الاشخاص اللي عندهم ضيق التنفس، الاشخاص اللي عندهم ذيك الضبطه كيما نقولوا حنا كاينه ضبطه صامته تجيك في صدرك اذا انت جريت ولا يعني درت حركه، ولا خصوصا الاشخاص تكون عندهم البرد، عندهم الروماتيزم، الاشخاص اللي عندهم الربو. هذه وصفه مفيده. هذه الاخت اللي قالت لي على ولدها يعني الوصفه هذه سهله جدا. انا هنا كي راح ندير عرق الصنوبر. عرق الصنوبر حار، ما كيش راح ديري هذه الحبيبه الكبيره. شوفوا الحبه هذيك ما كيش راح ديري هذه، لانه عرق الصنوبر يحرق يعني البنه نتاعو يعني يعود حار. رايحه تاخذي هذه ولا هذه، المهم تكون حبه صغيره. رايحه تحطيها، لاحظوا معايا البنات هنا الطريقه، حبه واحده. نجيبو هنا نروحو للطيب. لاحظي معايا الطيب تهزي هذه الاستعمال تاعها اذا كنتي انتي رايحه ماكش رايحه تخبيها، يعني مش مده طويله قال شهر ولا شهر ونص، لا. لاحظوا معايا هنا 5 حبات قرنفل. لاحظوا معايا الطريقه. شوفوا البنات انا نروح نديرو على النار، يعني راح ديريه على النار تكون نار قليله، تخليه يتكتك كيما نقولوا حنا يتكتك يتكتك مليح. حنا نقولوا تكتك يعني هذه كل واحد واش يقول. خليه يتكتك مليح مده نصف ساعه، وما كيش رايحه يعني اذا عرق الصنوبر ما واش راح يلصق والطيب ما واش راح يلصق لك، يعني تقدري تهزي القميله تاعك بهذه الطريقه. لاحظوا معايا البنات باه تفهموا لي، هزي بهذه الطريقه. ها احنا تاع زمان ها بهذه الطريقه، ما ديري له مغرفه ما ديري له، ها بهذه الطريقه. شوفي هنا تحطيه وتعاودي ترجعيه لنا. انا البنات هنا نروح نحطو على النار ونوري لكم الشكل نتاع الزيت كيفاه تبدل. لاحظوا هنا البنات شكل عرق الصنوبر وشكل الطيب كيفاش ولا بعد ما غليته. هنا هاو سخون تخليه يبرد مده من الزمن. ورايحه هنا راح تتبعي معي الطريقه كيف تستعمليه. اذا كان ولدك ولا بنتك عنده سيلان كيما نقولوا نيفو ديما يسيل، وهذا اكيد يسبب له احراج لانه زايد يكبر كيما نقولوا، ولا قادر الالقاب تخافي من انه الالقاب ولا تخافي منه حتى يضر صحته، فهمتيني. هنا رايحين نتبعوا معايا البنات خطوه بخطوه. هذا رايحه تستعمليه بطريقه احترافيه ورايحه تلاحظي نتيجه، صدقوني صدقوني وتبع الخطوات رايحه تلاحظي نتيجه في اقل من اسبوع. هنا رايحه نحي الحبيبات. انا هنا شويه يغلي حتنحي الحبيبات كما نقولوا تصفيه وديريه في علبه زجاجيه ولا ديريه في قاروره زجاجيه ولا قاروره بلاستيكيه، لانك راح تستعمليه كل يوم ولا يوم بعد يوم. هنا عندنا طريقتين. طريقه انك كل صباح على الريق تعطيه نصف ملعقه صغيره، يعني راح الملعقه تروحي الملعقه تاع القهوه حتعطيه نصف الملعقه فقط على الريق. اذا كان صغير رايحه هذا بالنسبه لسيلان عفوا النيف. هنا اذا كان ولدك صغير مازال يرضع يعني مازالتي انتي ترضعي فيه، هنا تهزي ديري قطنه تجيبو قطن عذرا البنات. هنا راح تجيبي قطن كيما هكا قطن
ورايحة. هنا لاحظوا معايا، هنا عندنا الشيح، رايحة تهزي يعني قليل من الشيح فقط. هنا نهز هنا قليل من الشيح. لاحظوا معايا، لاحظوا معايا الطريقة دي. هنا نهز قليل من الشيح. شوفوا معايا الطريقة. واش نديرو بعدها؟ تغمسيها هنا، تغمسيها هنا في الزيت، وتحلبي الحليب تاع صدرك وتعاودي تغمسي فيه. انا هنا ما عنديش الحليب، تغمسي هنا يعني تغطسي القطنه اللي فيها الشيحه هنا، وبعد تغطسيها في الحليب، احنا نقولوا حليب المساطة، تغطسيها في حليب صدرك، تقطري له شويه في نيفو منا ومن، تقطري له على الجانبين. هذه البيبي يكون صغير مده يعني مره في السمانه، اكد ونعاود مره في السمانه. هنا عندنا زيت القدره ولا زيت زيتون، حنديرو معاه طيب، نديرو معاه عرق صنوبر يغلو شويه، نحطوه يرتاح يعني نحطوه يبرد. هنا عندنا الشيح، نجيبو حليب تاع الصدر نحطوه بجهه، ونجيبو القطنه نديرو فيها الشيح ونغمسوه هنا في الزيت، ومن بعد ولا نغمسوه في الحليب تاع المساطه ونغمسوه في الزيت، ومن بعد نقطروه في نيفو. هذه تستعمليها للبيبي مره في السمانه. اما لولدك يعود نيفو سيل وكبير تستعمليها له يوم بعد يوم. هذا بالنسبه لولدك يعود نيفو دائما يسيل، يعني نيفو دائما يجي لي، يعني دائما تحسي انه سبب له مشكل، ولا دائما يعني عنده فهمتيني. هذه سهله جدا. انا نروح للطريقه اللي بعدها. هنا تقدري ديري كل صباح يعني تهزي هنا قليل من الزيت، يعني تهزي هنا قليل، لاحظوا معايا قليل من الزيت، لاحظوا معايا هنا البنات وركزوا مليح، تهزي قليل من الزيت وتحطيه في المقلاة وتفقسي فيها بيضة وديري لها شويه قرطس وشويه ثوم، يفطر بها ولدك كل يوم. بالنسبه اذا كان ولدك عنده الكحه وعنده صدره، يعني صدره قوي عليه وعنده الكحه لدرجه انه ممكن حتى يجيه يرد ولا حاجه كيما يتقيا ولا، هذا بالنسبه للولاد الكبار. اما الطريقه اللي سهله جدا ورايحه تنحيلو الكحه وتنحيلو يعني سهله وبسيطه، وحتى الولاد الكبار تقدروا ديروها لهم. هنا تاخذي الزيت، لاحظوا معي الزيت بعد ما صفيتيه ودرتيه في قاروره ولا درتيه، تحطي شويه تاع زيت في ايدك. هنا بالنسبه للنساء اللي ما مش رايحين يغروا ولا رايحين يستعملوها في يعني عن طريق الفم ولا طريق الانف، رايحين بالنسبه للصدر نأكد ونعاود. بالنسبه للصدر واش راح ندير؟ عندنا هذا الزيت مستخلص من القرنفل وعرق الصنوبر، واش راح نضيفوا له هنا هذا اللي يقولوا حنا قطران، بصح قطران مش قاطع، كاين اغلب الاشخاص يقولوا له قنون، يقولوا له قنون، كاين اللي يعرفوا كاين اللي ما يعرفوش. تجيبي قطران ولا تجيبي القنون، الاغلبيه يستعملوه في كيما نقولوا حنا في اللي نديروا فيها الماء. ممكن كاين بزاف البنات يعني اغلب يعني البنات والنساء ما يعرفوهاش، ممكن الكبار اللي عادوا يشاهدوا فيا راح يعرفوها، يديروها القربه، يعني القربه اللي يديروا فيها زمان الماء باش يبرد، يديروا له باش يفرغوا لها قرعه ولا نصف يعني قرعه هكا باش تعود الجو تاعها مليح وتكون شربتها كيما نقولوا حنا يقولوا تاع زمان شربتها حلوه. هنا بالنسبه للمسيدي اللي كذا كنت رايحه تمسدي له صدره وتمسدي له ظهره، هنا واش رايحه ديري؟ تمسدي لولدك بهذا الزيت وتضيفي له شويه في ايدك مع الزيت هذا قطران، واذا ما لقيتيش القطران حوستي يعني، واذا كان ما كانش يعني القطران حتجيبي له شويه من هذا القطران الخفيف، قول له اعطيني مثلا عطار اعطيني النوع الثاني تاع القطران اللي هو القنون ولا ديريه، ومن حبذا يكون القطران احسن. انا هنا ما عنديش القطران، كون جا عندي القطران اللي صورت لكم تدهني له. انا لاحظوا معايا الطريقه نديرها لكم في الكف نتاعي. هنا العفو، هذا مثلا الصدر
تاع ولدك ولا بنتك، رايحه تدهني بهذه الطريقه بشكل دائري، بهذه الطريقه. ما تحاوليش تضغطي بهذا الزيت اللي درتي فيه شويه تاع القطران. ومن بعد واش تجيبي هنا الشيح، تجيبي الشيح، تهزي الشيح وتدردري له فوق هذاك الزيت. اذا درتي له صدرو ما ديروش ظهره، فهمتوني يا بنات؟ اذا درتي صدرو ما ديروش ظهره لانه يخلي له بلاصه يتنفس منها. اذا درتي ظهره ما ديروش صدرو. ان شاء الله تكون وصلتكم المعلومات، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. واللي ما فهمتش يعني تترك لي تعليق، باذن الله جاوبت على كامل الاستفسارات اللي قبل، وان شاء الله نجاوب على الاستفسارات اللي رايحه تجيني باذن الله. اي اخت ما فهمتش ولا اخ ما فهمش الطريقه، ما عليكم غير تخلوا لي تعليق، لانه بهذاك التعليق نقدر نوضح لكم الصوره اكثر واكثر. وزبان لي اني شرحت لكم بما فيه الكفايه وما فيها باس كون نزيد نشرح يا خواتاتي، ماهوش مشكل. هنا هذه وصفه طبيعيه، وصفه الاجداد. احنا راها غير نقتبسوا، احنا رانا غير نحيو في التراث اللي كانوا الاجداد، والدليل علاش ولا الدواء اللي كان ناجع عند الاجداد وكانوا يتبعوا فيه وكانت نتيجته مذهله، وكانوا كيديروا لاي مرض يروح المرض ما عادش يولي باذن الله. هذه بالنسبه للاولاد اللي عندهم سيلان الانف، عندهم كما نقولوا احنا حاشاكم الاولاد اللي يكون عندهم النخمه، الاولاد الصغار. كاين اولاد مازالوا يطيشوا، الاولاد اللي عندهم كحه قاويه حتى يعود الملاكه يرد، الاولاد اللي عندهم ضيق التنفس، الاولاد اللي عندهم الام في الصدر، الاولاد اللي عندهم الام في الظهر، الاولاد اللي عندهم الروماتيزم. هذه وصفه ولا اروع. الطيب مع عرق الصنوبر، مع الشيح، مع القطران، مع حليب المصاطه، وانت مع ولدك ولا بنتك العفو. في الاخير ما عليا غير نقول لكم دمتم في امان الله وحفظه، واكثروا من الصلاه والسلام على رسول الله. وما تنساوش خوتكم بالدعم، لانه دعمكم هو اهم شيء في هذه القناه. دمتم في امان الله.